الحمد لله. هاك حاضر، شلون وياك حاضر؟ هاك عزورة. عزورة. اي. يعني انا معزورة. والتراك اليوم انت عرفتي علي، انت ما تقولي لي هالصوت الناعم الرهيف ويلي. اقول لك ليش قاعد يسجل صوت ليش؟ والله انا جالس اسولف بموبايل احمد. لا، هذا مو تلفون احمد. والله تليفون احمد الثاني. يقول ليش قال هذا يسجل الصوت؟ هذا دودك يا احمد. تقول هذا احمد الدودك يقول شحن ما بي يدق هورن. شحن ما بي. والله يقول هو اني لا افتهم شيء. لان انا عندي صرصور مطعم بالزرزور. اقول وانت يلا اليوم نزلت عليك الفيضانات الحمراء. مو من اليوم، لا من البارحة. يعني من البارحة طمست البحر الأحمر. عافية، طمست من البحر الأحمر. وبعد عيني انتي. إن احنا ما نريد، احس لو هم من الحليق بس يعني هيك بوسات شفافة. اي. مال عاطفية وجاذبية ورومانسية. يا عيني. تجيني عوانتي؟ ها؟ تجين؟ اي، مو قلت له لأحمد. يلا هو اليوم هو ما احمد ما يجوز ما له شغل بس بالثانية كنت ماصص من اللسنة. ليش واحمد ماكو؟ انا ما اذا احمد ماكو. إيه، هو اني واحمد بس. ايه بعد شكو. انت صايضة، احنا ما الشغلة ذيك ما لنا شغل بها، بس من الخاطر من الحالي. ايه كلش كافي، بس من الحالي كلش كافي. اوف تصدق تذوب الحديد. انت صدق حرفتي بلابيطي. من الدويسات شوي هم يعني. حيت لو بس انا اضم راسي بين الدويسات واخشب للصبح. حس لو بين اصابع رجليك هاي. هو من يصير تلامس يصير هيجان ورشيح عاد. اقول لك. اقول لي. انت اليوم لو ما عليك الدورة. كان اليوم صارت تناكح باللسان، كان طببت لي لساني طببته جوا. ومن الى ما تيجين ويصير عندك رشيح وقوم امص بالزنابه. ايش بيك؟ وما يفعل يصير عندك اضحك اضحك اليوم انت ما يفعل يصير عندك رشيح. شو لا تفعل ترشحين شنو انت ما يصير بيك نقناش. يا شنو؟ ما صار عندك هيجان. ما صار عندك نقناش هيجان. لا ما صار. ما تقول لي يا مواليد انت؟ 91. ايش قد؟ 91. اي 91 بنبونية كتكوتة. ايه. يلا من ورا نلحس ندهنا بتوب شيرلي ونلحس من ورا. تعالي تعالي اليوم، تعالي يا شرياني. اليوم اني وياك نشعلها. اليوم نشتعل اني وياك. يخلينا نحترق بالدنيا قبل ما الله يحرقنا بالاخرة. هو اني وياك على جهنم بدون شيء، بس لا، اليوم اذا تناكحنا اني وياك يمكن على الجنة. يا جنة اللي تموتون فيها يا جنة. الدود مو راح ياكلنا من نموت، هي هاي جنة. جنة. ايه، اليوم تجيني معودة، والله جيت اليوم، اني اليوم سعيد وجديد. شنو شكله بس على الضحك. دمل في البارد وخلينا نظل على الحار. ما اقدر، ما اقدر. معود دمل في الواير مال البارد نظل على الحار انا وياك. اوف، يا بعد يا بعد يا بعد دواخلي انتي. هاي جديدة. يا جديدة يا معودة، هو انا اليوم ان شفتك صدق شكله جديدة. صدق. إن ما جيت يعني واحمد بعد ما نلتقي فرد نوب. ليش؟ انا اليوم اريد لقفتك. نعم. من انتماصص اليوم رومانسية وحالات جنسيات. أول ما نهجم على الحلق أهاجمه على الباط وارد على الديوس وعلى الصرة. عادي أنا بلشن أني ما أقوم ولا نقوم تحتلو عندك البحر الأحمر على البنى التحتية. اقول لك. لا قولي لي. اقول لك، انا ما اقول لك، ما قلت لك، اقول لك، اقول لك. إيه. انت ما تذكر بباربيكانة؟ أذكر. بباربيكانة. أوه، باربيكانة. هذا مشربه يسوي بيه سكر، بس أنا لو بيرة لو أحمر. صدق يا عافية، مو جماعتنا يسمون باربيكانة يسكرون بيها. إيه صح. غير هاي المفرخة تذكر بالبيبسي تسكر. من هي؟ المفرخة حتى بالبيبسي يسكروا. صدق؟ والله وداعت عمرك وعمري. أقول لك أنت رشيقة لو سمينة؟ لا سمينة. أوه، دشبول بطة. شنو؟ دشبول مال بطة. اسأل أحمد، هو شايفني. والله شو سولف لي على المواصفات مالتك، قال مواصفات عالمية مو خليجية. اليوم انت ناكحان يا حتي، انا عادي حتى لو عليك الدورة نجي في توب شيرلي، يعني هسه من اطلع اخذ لي شيشة مال توب شيرلي. يلا حتى لو فرك بلي لما نطش. والله إلى ما يزرق بولي وبولك. يا ابو شلون ضحكت انت اليوم منطلقة. هو انا ما تزعل صالحك، ايش عندي؟ ايش عندك؟ الو ان شاء الله تظلين منطلقة. لا بس من احمد يشغل لي تلفون عليه. يا الله بكت اليوم الله يجيب الثاني دحين ورح، اما فازلين احسن اجيب فازلين. لا ابو الورا يأذي. جريس سوري. يأذي. الو. ياك. يلا نتخابر في وقت لاحق.